اهلا وسهلا، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اول حاجة بعدا بغيت نشكركم على الفيديو اللي كان قبل. صراحة ما كنتش متوقعه هذاك الشيء اللي شفت، واخا les vues زعما عاديين على قدهم، ولكن الناس اللي تابوناو عندي تقريبا كاملين اللي تفرجوا فيا تابوناو في هذاك الفيديو. ما عرفتش علاش، ممكن الهضرة اللي كنت قلت فيه وداك الشيء اللي شاركت معكم هو اللي خلى انه الناس يتابوناو عندي. كنشكركم بزاف بزاف، مرحبا بكم. وبالنسبة للبنات القدام راكم بنات الدار كي تنقولوا، وهذا ما كان. شكرا بزاف بزاف لكم صراحة. ملي تنشوف ما شاء الله كل نهار كيتزادوا عندي les abonnés بواحد الطريقة اللي صراحة ما كنتش متوقعها نهائيا. تقريبا ترجعوا la vidéo اللي كانت قبل تلقاو كلشي دوك الناس اللي تفرجوا فيا تقريبا كلهم تابوناو من عندي. شكرا، فكنتمنى الله لا يحشمنا معكم. ونبداو على بركة الله، بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا غنشارك معكم الروينه اللي كتكون عندنا كاع حنا ربات البيوت، كتكون عندنا هاد الروينه هادي. هنا كنت اخت انا وصحاباتي باش اننا نجبدوا التخمال في نفس الوقت. راكم عارفين انا كنوريكم واحد هذا مايو ديال العمان، هذا راه ديالي، كان عندي فاش كنت انا صغيرة في هذاك القد، وبقى عندي وبقيت مخبيه وخليته لبنتي. قلت لكم عرفتوا فاش كتكون بحال هذا هو ديالها، فاش كتكوني بحال هكا مثلا متفقه مع شي صاحبتك ولا شي حاجة، عرفتوا والله العظيم اللي كيدوز عندك الشغل الا زوين وخفيف ما كتحسيش به، كتولي كتقولي خصني نكمل. هنا كنشارك معكم بعدا الطريقة ديال مثلا عندك شي تكشيطه شي حاجة خفتي عليها لا بحال هكا فيها داك العقيق ديالها وداك الشيء، كنطويها على العكس، فهمتوا؟ ما كطويهاش على الشكل ديالها اللي هو كاين. بطبيعة الحال ما يمكنش نديرها في pochette ونحطها دوك الحويجات ديال بنتي الصغيرة، كنطويها هكا على العكس هكا باش كنحافظ عليها واحد المدة اطول. قلت لكم عرفتي فاش كتكون عندك هكا التخمال وكتكوني مضغطه مع شي حد، و surtout انك صافي يعني غادي تلاقاي مع هذيك السيدة غتقول لك فين وصلتي، خاصك تقولي ليها صافي ساليت، منها انت كتشجعي ومنها حتى هي كتشجع، هي حتى هي كتقول مع راسها خصني نسالي باش نقول ليها راه ساليت. عرفتوا واحد الاحساس والله العظيم الا زوين. هنا هكا العيالات حنايا اللي هكا مصاحبه معاهم كندي ولدي للمدرسة وداكشي، قلت انا وانا واحد السيدة قلنا صافي غادي نتفقوا بانه غادي نجمعوا. هنا كيف ما تشوفوا راه واحد الروينه، واحد النهار راه ضليت جبت الماريو كاملو ديالي وديال راجلي، ما شاركتش معكم طبيعة الحال كلشي. المهم هنا الحاجات اللي بتحيدها هما هي الحاجة اللي بترد بلاصتها تحيدات، الحاجة اللي كنت نعطيها لواحد السيدة كانت بغات تولد الله يفكها على خير عندها بنيه، واخا انا حويجات بنتي كبار عليها زعما، ولكن المهم راه غادي يبقاو عندها حتى ان شاء الله تجيب نيتها، الله يجيبها عليها بالصحة والسلامة ان شاء الله. المهم النهار ديال الحوايج، عرفتوا فاش كتحيدي عليك اكثر هم كتحيدي عليك هو الحوايج، عرفتوا هذاك هو اكبر. انا كتجيني انا داك هو روينه ممكن تكون عندك في الدار من بعد المواعن. انا المواعن ما عنديش بزاف، فاش كنبغي نجبد الكوزينة دغيا كنزرب عليها، ما عنديش زعما داكشي كنقضي فيه هو اللي كان فهمتوا، ما عنديش يعني داك مثلا هادو كيسان هكا، هادو مذهبين، هادو مفضيين نيت فيهم الفضي، هادو لا، داكشي باش كنقضي هو اللي كيكون عندي هكا باش كتكوني مرتاحة صراحة في التخمام ديال الكوزينة. المهم هنايا جبت البيت ديال الدراري ولادي حتى هو ما شاركتوش معكم، وبيتي حتى هو، يعني كنقول لكم كندير شاركت معكم غير بعض اللقطات باش هكا ما يمشيش عليا الحال، لانه عرفتو صعيب مع التصوير وخصك ما تبانيش وخصك شحال من حاجة. المهم هنا هذا ال PC حتى هو راه كان مغبر حالته حاله، كتجي كتقرا فيه بنتي كتجبد منه هكا الدروس ديالها، كنقعد حتى انا فيه كندير فيه مونتاج. المهم هنا صافي كملت وساليت، الله على راحة. ما نقولش لكم البيت كي تنحس به، عرفتي كتحسي به كبير ومتسع سبحان الله العظيم. هادشي يقول لك الكركبه والاشياء اللي كثيرة vraiment راه كتحسي بالضيق، كيبان لك البيت مضيق مزموت، انت ماشي هي هذيك. وغير فاش كتسيقيه وكتجمعيه وكتري كل حاجة بلاصتها، كطوي كل حاجة كترديها بلاصتها، انا كنحس بالبيت بحال ولا عندي جوج بيوت في بيت واحد. ايوا هادشي اللي كاين. المهم هنا غادي نخرجوا نجيب واحد الدويره، لانه ضليت في هذوك الحوايج من الصباح. كان عندي déjà الخبز في فسميتو، ملي كنبغي نخمل مثلا، ملي كنبغي نخمل لا غد لي شي حاجة كنكون معوله كنديرها في ال programme ديالي، علاش؟ باش ما نترونش. اما الا جيت تفقت مع الصباح والطرين دارت بات ليا في راسي اجي غادي نخمل هاد القنت، مثلا ما عندكش الخبز خصك تبعك العجينة، بغيتي تمشي تجيبي الدراري من المدرسة وتجيبيهم، كيكونوا قارين الصباح والعشيه، كتكون déjà عندك مثلا شي بلايص لا. اشنو كندير انا؟ كنقول في العشية كنقول ان شاء الله الرحمن الرحيمين غدا ان شاء الله بعون الله سبحانه وتعالى غادي نوض نخمل هاد القنت. اشنو كندير؟ كنضرب واحد الجميعه للدار، داك ال petit ménage اللي كنديرو هكا المخيطات، تكون الدنيا عندي مشطوه مقاده، يكون عندي الخبز، تكون عندي شي حاجة خفيفة للغدا. ما غاديش ندير غدا بالشلاي ديالو بالعصير بالمرافقات ديالو. لا، غادي ندير واحد الغدا اللي ما غاديش يشد ليا الوقت نهائيا، وكنحاول ما امكن نخمل انا نهار الاربع او السبت. هذا هو النهارات اللي كندير فيهم انا داك، فهمتوا، داك ال ménage الكبير. علاش؟ لانه ما كنبقاش نجيب ولدي من المدرسة نهار الاربع، كنمشي نجيبو غير نهار واحد كيكون عنده نص نهار في العشيه، ونهار السبت ما تيكونش قاري. هادشي اللي كاين، كنحاول ما امكن. هي مهم راكم عارفين الدراري الصغار، وملي كتبداي تجبدي التخماله، واحد بغى ياكل، ها واحد بغى يمشي هنا، ها واحد هذا، ها واحد هذا. اللهم باش تحاولي ما امكن ت minimiser الوقت وتقتصدي على الوقت باش هكا تسالي. المهم هنا خرجت، ما شاء الله هذا الشارع ولا زوين من نهار قادوه وداروا فيه هكا، قادو ال chantier وقادو الربيع ديالو، قادو شحال من حاجه، ولا تبارك الله زوين. كتخرجي كتشمي واحد الهواء نقي، كتنسى، ماشي خملتي خملتي كملتي صافي غادي تقعدي وتقولي لا. الا كنتي سميتو خرجي هكا بدلي شوية الجو. المهم بطبيعة الحال كل واحد على قدر المستطاع ديالو. انا هنايا مشيت غادي نجيب زعما ماشي خريجة منها دويره ومنها غادي نقضي غرض. غادي نوريكم هنايا واحد المعينات صراحة غزالين. انا جبت غير واحد ال papier ديال الكوزينه، خاصني نفرشو هكا في الكوزينه، لانه داك اللي كان عندي déjà صافي تشرق وما بقاش بهات بكثرت داك ال motif اللي كان فيه، صافي بهات. كان على شكل رخامه بيضاء وفيها دوك الخطوطه في الكحل، وملي كنكب جابير وكنمسح وداكشي صافي ولا داكشي ما بقاش هو هذاك. هنا مشيت ل Monsieur Bricolage، وتتعرفوا هنايا راه فيه شي حويجات ما شاء الله ما شاء الله، شي حاجة زوينة الصراحه، ما كتلقايهاش في كلشي البلايص. بحال مثلا هاد الكعيده هادي خصها غير شي جريدة وشي فيلا. المهم الله يرزق كل واحد. هنا مشيت مع البنات، دخلنا هنا كتلقاي شي شطاطب ما عمرك ما تلقايهمش في السوق، كتلقاي شي حوايج ما كتلقايهمش في السوق صراحه، ما كتلقايهمش كيتباعوا نهائيا، لا في احباس لا في قواس لا حتى في شي بلاصة. تيكون صراحة كيكونوا شي ديكورات زوينين. هنا جيت باش ناخذ هاد ال papier هذا، الثمن ديالو طلع عليا ب 89 درهم لل rouleau. خديت جوج ديال الروليات، قادو ديال الكوزينة مزيان زعما الحمد لله. ديما زعما كناخذو من عندهم شي حاجة اللي زوينه، تهزيه وتحطيه في مثلا تهزي الكاسرونه فوق البوطه وتحطيها فوق منه، ما كيوقع ليه حتى شي حاجه، زعما على التجربة ديالي وعلى الضمانة ديالي، لانه كي قلت لكم ماشي اول مرة غادي ناخذو، فايت واخداه واخداه شحال من مره. هنا كيكون داك ديال الحيط الا بغيتي تزوقي على الحيط المهم راكم عارفين. وهنا كاينين شي ديكورات غادي نشاركهم معكم، شي حويجات صراحة زوينين، هما دايرين الثمن، ولكن المهم فهاد المنازل العصرية دابا اللي ولاو تي partager يو معنا الناس، الله يسهل على الجميع. دوك الديكورات اللي كتقولي منين تياخذوهم، تي commander يوهم من الانترنت. هكا الا كنتي في شي مدينة بحال دابا مثلا مراكش، مدينة كبيرة ما شاء الله، يعني تقدري تلقاي هادشي فيها، لانه la page كتزاد عليك transport وعاد ممكن توصلك، تقدر توصلك مهرسه. المهم راكم عارفين كاينين هادوك الديكورات الا بغيتوهم كاينين في هاد البلايص. هنا في الاول كنا بغينا ناخذ الكحل، داك ال papier في الكحل، ولكن كانت معايا بنتي وهي تقول لي ماما لا لا، من الاحسن بلا ما تاخذي هذاك الكحل، خديه لانه انا عاجبني صراحة الكحل، نبدل شوية الديكور في الكوزينه. ولكن صافي ولينا خديناه في البيج ماشي في البيض، في البيج، لانه داك اللي كان عندنا قلت لكم كان في البيض، كان في سميتو. هنا شوفوا معايا الديكورات هادو زوينين، غادي نوريكم واحد القرعة ديال الزيت اكيد غادي تعجبكم. المهم اللي ماشي راه كيتنزه وكتاخدي فكرة نهار ان شاء الله صافي، غير نهار تيسر لك امور تبغي شي حاجة غتمشي ليها نيشان لعندها. هنا كاينين هاد les bouffes، هنا كاينين les plantes على اشكال والانواع. هنا واخا كيكونوا شوية زايدين في الثمن، ولكن كونوا اكيدين انه الجودة وال qualité ديالهم ماشي بحال دوك العاديين اللي كيتباعوا. هنا غير سمحوا لي ما شديتش على الثمن، لانه بنتي كانت معايا صغيرة وشاده فيها من اليد، يعني خفت على دير. هادو هما القريعات ديال الزيت، ها هما يا شوفوا كاينين هادو كيجيو هكا جوج ملاصقين هكا، ما كيشدوش لك l'espace في الكوزينة. صراحة الديكور كان بيجي ليا مع داك ال papier peint اللي كنت دايرة بحال هكا، كان غادي يجي زوين وغادي يعطي واحد المنظر زوين. كاينه هادي هي اللي عجبتني بزاف، شوفوا واحد الشكل ديالها، كنت بغيت نحلها لكم ولكن منين حيدتها هكا وهي تبان ليا. ها نتوما غتبان لكم هنايا كديري جوج ديال الزيوت في قرعه وحده، مثلا زيت العود وزيت لوسيور، الزيت اللي كطيبي بها كديرهم بجوج في نفس القرعة، وهكا كتحطي قرعه وحده فوق من ال potager هكا الا ما كانش عندك اتساع. صراحة عجباتني بزاف، جاتني زوينة وجاتني عملية. وبالنسبة للثمن ديالها كانت 89، حتى الثمن ديالها حتى هو زوين، ولكن المهم جينا فكرة وجينا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي، كنتمنى انه يكون عجبكم هذا الفيديو. كاين الماعن ديال هكا مقاليل، كاسرونات، عرفتوا دوك les lunch box ديال الدراري، كلشي كاين عندهم صراحة شي حاجة اللي زوينه. ايوا هادشي اللي كاين هنا، وصل الفيديو النهاية ديالو. ما سخيتش بكم كيف ما العاده. فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساونيش حبوباتي ب les likes واشتركوا عندي البنات اللي مازال ما تشتركوش عندي. خليت لكم الراحه. فيديو جاي ان شاء الله. سلامه.